تحياتي. حلقة النهاردة حلقة شائكة جدا، لأن هكلمكم فيها عن الاغتيالات التي قام بها النبي محمد ضد معارضيه ومخالفيه. وهل من الممكن القول بأن هذه الاغتيالات ضد المعارضين والمخالفين سنة نبوية؟ سنناقش كل هذه الأسئلة ونجيب عليها في حلقة النهاردة، وسنبدأ أولا بقصة اغتيال النبي محمد لعصماء بنت مروان، حيث أرسل الرسول عميرا ابن عدي إلى عصماء بنت مروان وأمروا بقتلها لأنها ذمته. يعني كانت بتقول عليه أنه مغتصب للنساء، وأنه مدعي وليس بنبي، بل هو مجرد قاطع طريق، مدعي للنبوة، قاتل. فطبعا هذه الكلمات يعني أغارت قلب الرسول، فأرسل لها عميرا ابن عدي. وهذا الرجل كان أعمى، فجاءها ليلا فدخل عليها بيتها، وأولادها نيام حولها ومنهم من كانت ترضعه، فجسها عمير بيده ونحى الصبي عنها لأنها كانت بترضع طفل صغير، وقام بإنفاذ السيف في صدرها حتى وصل إلى ظهرها. وبعد أن قتلها رجع وأتى المسجد فصلى فيه وأخبر الرسول بما حصل، فأثنى عليه الرسول كثيرا وقال: من أحب أن ينظر إلى رجل كان في نصرة الله ورسوله فلينظر إلى عمير ابن عدي. يعني هذه الرواية أو هذه القصة يعني أجد فيها يعني الكثير من الخسة. يعني كيف لك أن ترسل برجل أعمى ليقتل امرأة حتى لو كانت ذمت أو سبت؟ فهل عقاب الذم والسب هو القتل بهذه الخسة والغدر؟ فالسيدة كانت نائمة وترضع طفلها وحولها أطفال صغار، فهل من الشهامة أو الرجولة أو من الدين أن نقتل امرأة بتلك الطريقة يعني اللي فيها كثير من الخسة؟ طبعا سأترك لحضراتكم التعليق على قصة الاغتيال هذه، وسأنتقل للاغتيال الثاني. كان اغتيال أبي عفك اليهودي. أبي عفك اليهودي كان يقول الشعر ويهجو الرسول ويذمه أيضا. فقال رسول الله: من لي بهذا الخبيث؟ وفي ليلة حارة نام أبو عفك بفناء منزله، وعلم سالم به، يعني عرف مكانه، فأقبل إليه ووضع سيفه على كبده فقتله. وبرضه نرجع لنفس السؤال، الاغتيال هنا برضه أتى بخسة وبغدر، فهل من الدين أو الأخلاق قتل الآخر بهذه الخسة ويعني بهذا الأسلوب؟ وإذا صحت الرواية فهل عقاب الذم أو السب هو القتل؟ يعني شيء غير عقلاني. إذا سبيت أحد هل يكون العقاب هو القتل؟ يعني شيء غير منطقي أو عقلاني. سننتقل أيضا إلى اغتيال آخر، وهو كان اغتيال لسيدة عجوز كانت تجاوزت 80 من عمرها، تدعى أم قرفة، واسمها بالكامل هي فاطمة بنت ربيعة ابن بدر ابن عمرو الفزارية من قبيلة فزارة. تزوجت مالكا ابن حذيفة ابن بدر وولدت له 13 ولدا، والبعض يقولون 30 ولد. المهم أكبرهم كان يدعى قرفة، ولذلك سميت بأم قرفة. وكان جميع أولادها من الرؤساء في قومهم، وكانت شاعرة من أعز العرب، يعني ممن يضرب بهم المثل في العزة والكرامة. فكان يقال في عصرها: من أعز من أم قرفة؟ طبعا كناية على رفعة شأنها وعزتها التي لا مثيل لها بين أقرانها. وإذا تشاجرت قبيلتها مع قبيلة أخرى كانت بمجرد أن ترسل خمارها على رمح فكانوا يصطلحون من شدة احترام كلا الطرفين لها. فهي كانت امرأة طاعنة في السن، تجاوزت 80 من عمرها، لذلك كان لها كل الاحترام. هذه السيدة أم قرفة كانت تؤلب الناس على النبي محمد، وكانت تهجيه وتقول إنه مدعي وليس بنبي، بل مجرد قاطع طريق، مدعي للنبوة وقاتل مغتصب للنساء سافك للدماء. هذه السيدة العجوز كانت يعني تهجيه هجاء شديد وتؤلب عليه الناس كلما سنحت لها فرصة، حتى يعني كانت بتحاول بكل الطرق انها تحذر الناس من خطورة النبي محمد، على اساس انه هو سافك دماء، قاطع طريق. فقام النبي محمد في السنة السادسة للهجرة بإرسال زيدا بن حارثة في سرية لقتلها. فقام زيدا بربط رجليها بحبل ثم ربطهما بين جملين حتى شقها نصفين،
وكما قلت لكم كانت عجوز طاعنة في السن. ثم قام بعد ذلك بقطع رأسها وأخذها معه للمدينة ليعلم الجميع أنها قتلت. وبالطبع أثار مقتل أم قرف على أيدي المسلمين حزن وحنق أهل بيتها، وخاصة ابنتها أم زمل. فقامت بنتها بالتحريض على المسلمين للثأر لأمها بعد أن قاموا بالتنكيل يعني بجسدها. طبعا شقوا نصفين وقطعوا رأسها، وطبعا ده برضو ليس من الدين في شيء يعني. فلما بلغ خالد ابن الوليد خبرهم، يعني لما عرف انهم بيحاولوا ينتقموا لوالدتهم، سار اليهم بجيش كبير واقتتل الفريقان قتالا شديدا. وكانت ام زمل بنت ام قرفة على ظهر جمل لتسأر لقتل المسلمين لأمها. ويقال ان يومها قتل حول جملها 100 رجل الى ان ظفروا بها، فعقروا الجمل وسابوها بعض الوقت. تم سبي البنت واغتصابها، وبعد ذلك تم قتلها. قالت عائشة بنت أبو بكر: ارتدت أم قرفة عن الإسلام يوم غزوة أحد، فأمر النبي أن تستتاب وإلا قتلت. وقال الإمام الذهبي: وكانت أم قرفة جهزت 40 راكبا من ولدها وولد ولدها ليقتلوا الرسول، فأرسل إليها زيدا بن حارثة ليردهم، فقتلهم وقتلها لكسر شوكة بني فزارة، وأرسل بدرعها إلى النبي فنصبه بالمدينة بين رمحين. وقد رويت هذه الرواية في البخاري وفي الترمذي أيضا. وقال الإمام شمس الأئمة السرخسي: والمرتدة أم قرفة التي قتلت كانت مقاتلة، والمرأة إذا قاتلت تقتل، فإن أم قرفة كانت تقاتل وتحرض على القتال، وكانت مطاعة فيهم، وكانت تحرضهم على قتال المسلمين، ففي قتلها كسرا لشوكتهم. يعني هي دي كانت قصة اغتيال أم قرفة. طبعا كانت طريقة قتلها بشعة، وحتى طريقة قتل بنتها كانت بشعة أيضا. ولكن أين الرحمة في قتل السيدة عجوز تجاوزت 80 من عمرها؟ ولماذا لم يكتفي المسلمين بتأديبها فقط دون قتلها بهذه الطريقة البشعة والتمثيل بجثتها؟ ومن المعروف بالطبع أن التمثيل بجثة امرأة عجوز ليس من الأخلاق ولا حتى من الدين في شيء. أنا نشرت لكم القصة، يعني قصة مقتلها كما سردها المؤرخين، وسأترك لحضراتكم التعليق على قصة الاغتيال هذه. وسأنتقل معكم الآن إلى قصة اغتيال أخرى، وهي اغتيال ابن شيبين بأوامر شخصية من الرسول، حيث روى ابن إسحاق قال رسول الله: من زفرتم به من رجال اليهود فاقتلوه. فوثب محيصة ابن مسعود على ابن سنينة رجل من تجار اليهود كان يلابسهم ويبايعهم، فقتله. فلامه أخوه فقال لأخيه: والله لقد أمرني بقتله، من لو أمرني بقتلك لضربت عنقك. بمعنى ان اللي امرني الرسول نفسه، حتى لو الرسول امرني ان اقتلك وانت اخويا برضو انا هقتلك. طبعا برضو دي قصة اغتيال اخرى برضو لشخص كان يعني يذم في الرسول. لكن انا برضو ارجع لنفس السؤال: هل الذم او السب بيكون العقاب هو القتل؟ فهذا شيء غير منطقي بالطبع. سننتقل ايضا لرواية اخرى وقصة اغتيال اخرى، وهي قصة اغتيال كعب ابن الأشرف الذي أمر النبي محمد بقتله. كعب بن الأشرف هو شاعر من قبيلة بني النضير، وهي قبيلة يهودية كانت تسكن غرب شبه الجزيرة العربية. قام النبي محمد بطردهم من المدينة المنورة بعد أن قام بغزوهم. وقيل إن أبوه كان من قبيلة طي، وهي قبيلة عربية قحطانية كبيرة، أما أمه كانت من قبيلة بني النضير. بعد انتصار المسلمين في غزوة بدر قتل الكثير من المشركين في هذه الغزوة. وصل الخبر إلى كعب ابن الأشرف الذي قال: والله لئن كان محمد أصاب هؤلاء القوم لبطن الأرض خير من ظهرها، بمعنى أن من قتلوا في غزوة بدر أفضل وأشرف من المسلمين الذين أغاروا عليهم وسلبوا ونهبوا ممتلكاتهم. وبدأ حينها في سب وهجاء النبي محمد، فأمر حينها النبي محمد بقتل كعب بن الأشرف لسبه له، وقال إنه أذى الله ورسوله. بالرغم من وجود مصالحة كانت بين المسلمين واليهود حينها، إلا أن الرسول لم يأبه لهذه المصالحة وصمم على قتل كعب بن الأشرف. قال البخاري في صحيحه: باب قتل كعب بن الأشرف: حدثنا علي بن عبد الله حدثنا سفيان قال عمر بن دينار: سمعت جابر بن عبد الله يقول: قال رسول الله: من لكعب بن الأشرف؟ فإنه قد أذر الله ورسوله. فقام محمد بن مسلمة فقال: يا رسول الله، أتحب أن أقتله؟ فقال الرسول: نعم اقتله.
هقول لكم دلوقتي كيف تم قتل كعب بن الأشرف غدرا وبأوامر مباشرة، يعني مباشرة من النبي محمد، حيث كان محمد ابن مسلمة صديق قديم لكعب بن الأشرف قبل إسلامه، ولم يكن يتوقع منه الغدر. كما أن سلكان ابن سلام ابن وقش وهو أبو نائلة أحد بني عبد الأشهل، الشخص ده كان أخو كعب ابن الأشرف من الرضاعة، فلم يتوقع أيضا منه الغدر والخيانة. وكان معهم أيضا عباد ابن بشر ابن وقش والحارس ابن أوس ابن معاذ. المهم نادوا عليه، فلما نزل إليهم وكان واثقا منهم امتدحوا عطره، لأن هو كان يعني شخص ذو رائحة جميلة، وكان من أسياد قومه، وكان له قيمة، يعني كان قيمة وقامة، فكانوا بيخافوا منه، وكان يمتاز أيضا بالقوة، فطلبوا أن يشموا رأسه. فلما وافق وسلمهم رأسه تمكنوا منه وحملوا عليه بسيوفهم وقتلوه بسرعة غدرا. وبالطبع القتل غدر ليس من شأن الرجال ولا حتى الشرفاء، يعني ولا حتى من الدين يعني في شيء. فلقد كان أشرف لهم أن يبارزوه بالسيف رجل لرجل على أن يقتلوه غدرا. والقتل عن طريق المكر والحيلة يعني يشير بالطبع إلى قوة وشجاعة كعب بن الأشرف، يعني كانوا خايفين يواجهوه، يعني من شدة خوفهم يعني ورعبهم، حتى يعني أثناء قتلهم له أصابوا صاحبهم الحارس بن أوس ابن معاذ بسيوفهم في رأسه ورجله، مما جعلهم يبطئون في العودة، حيث أن صاحبهم كان ينزف بشدة. وبالطبع من يومها خاف اليهود على حياتهم من النبي محمد وأصحابه بعد غدرهم بالكعب ابن الأشرف، بالرغم من وجود صلح أو هدنة بينهم ومعاهدة بعدم الاعتداء. ولكن النبي محمد اعتبر أن سب وهجاء كعب بن الأشرف له في أشعاره هو نقد للصلح، يعني هو بذلك لم يحترم الصلح أو معاهدة الصلح، لأنه قام بسب الرسول. وبالرغم يعني ان هناك يعني ايات قرآنية تسب اليهود وتصفهم بانهم اولاد القردة والخنازير، فممكن نقول ان هذه الحجة باطلة، لان تبرير النبي لنقده لمعاهدة الصلح التي بينه وبين اليهود كانت بسبب سب كعب بن الاشرف له، بالرغم ان في نفس الوقت المسلمين كانوا يسبون اليهود صباحا مساء في صلاتهم، وهذا يعني موجود حتى يومنا هذا يعني، والكل يعلم بهذا. وبرضه هذا ليس كلامي ولكن كلام الباحثين والمدققين في التاريخ الإسلامي. وللأسف الشديد الكثير من الفقهاء والعلماء المسلمين الذين قبلوا يعني قصة اغتيال كعب بن الأشرف كما هي وبنفس الرواية، وكما يعني كما تم ذكرها في البخاري وكتب التراث الإسلامي، نظروا لتلك الحادثة على كونها مرجعية استندوا لها في إصدار فتاوي لقتل واغتيال كل من يسب النبي، مع ان فتاوي من هذه النوعية تتعارض مع القول بسماحة الاسلام، وان النبي هو نبي الرحمة والسماحة والغفران. طبعا كل هذه قصص، يعني كل قصص الاغتيالات هذه ضد هذا الفكر بالمرة، يعني فأين السماحة وأين الرحمة؟ ده كان يقتل أي معارض في حالة صدق الرواية يعني. فعلى سبيل المثال يستند ابن تيمية لواقعة اغتيال كعب بن الأشرف في الإفتاء بجواز قتل كل من يقوم بسب الرسول حتى ولو كان من المعاهدين، أي الذين بينهم وبين الدولة الإسلامية عهد وميثاق، حيث يقول ابن تيمية إن قتل كعب بن الأشرف فيه دليل واضح على وجوب قتل كل من يسب الرسول. وطبعا نجد هذا الكلام في كتابه الصارم المسلول. لكن هناك أيضا بعض الباحثين المعاصرين ضد هذه الفتاوي ويقولون أن هذه الفتاوي التي تدعو لقتل الذي يسب الرسول لا تصلح في زمننا الحالي، بل تتعارض مع ما أتى به القرآن من نشر الدين بالموعظة الحسنة والعفو عند المقدرة. وكيف يكون نبي الرحمة ويطلب أن يقتل شخص لمجرد أنه قام بسبه أو هجائه؟ فهل يعقل أن يكون عقاب السب هو القتل؟ فهذا كلام غير عقلاني ولا منطقي، بل من يقوله فهو يضر بالرسول نفسه وبأخلاقه، لأن بذلك لن يكون نبي الرحمة. وطبعا هذا الكلام صحيح، ولذلك فهؤلاء الباحثين المعاصرين يحاولون تكذيب قصص البخاري وقصص التراث الإسلامي، لأنها تتعارض مع العقل والمنطق ومع يعني فكرة أن الرسول أتى بالرحمة.
وطبعا في بيحاولوا بيكذبوا كل ما أتي في التاريخ وفي التراث الإسلامي، لأنه يشوه صورة الرسول ويجعل منه مجرم قاتل محب لسفك الدماء، وأنه كان بيقبل قتل واغتيال معارضيه حتى ولو غدرا عن طريق المكر والحيلة. طبعا حلقة النهاردة حلقة شائكة، محتاج أنكم تشاركوني التعليقات. لن أطيل عليكم أكثر من ذلك، لكن بالطبع أحب أسمع آرائكم بالطبع في حلقة النهاردة. وهل أنتم مع هذه الاغتيالات بهذا الأسلوب الرخيص وبالغدر، أم أنتم ضد هذه الاغتيالات بهذه الطريقة الغير شريفة؟ وهل أنت متفق مع هذه الروايات الموجودة في صحيح البخاري ومسلم وكتب التراث الإسلامي، أم أنك تراها تشوه صورة النبي محمد أكثر من أن تمدحه؟ والسؤال الذي يطرح نفسه بقوة، هل يمكن الاعتماد على هذه الروايات في إثبات جواز اغتيال الأعداء في الإسلام؟ وهل فعلا هي سنة نبوية أم أنت غير متفق على هذا الفكر؟ أحب بالطبع أشوف كل ده في تعليقاتكم، وأتمنى أن حلقة النهاردة تكون نالت إعجابكم. وإلى اللقاء في معلومة تاريخية جديدة، وطاب مساء.